اترك الان المايك مع شيخنا ناصر، تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. مرة أخرى شكرا ثم شكرا ثم شكرا لجمعية تحفيظ القرآن الكريم منطقة الرياض التي أقامت هذا المهرجان وهذا الاحتفال. شكرا ثم شكرا لأمير منطقة الرياض ونائبه الذين أيضا ساهموا في دعم هذه الجمعية. شكرا لأحبابنا الصغار، شكرا لنجوم زد رصيدك من قناة بداية، شكرا لأخينا الأستاذ إبراهيم القصيمي والإخوان جميعا الذين حضروا. ودي يا أسامة يروحون زاوية شوي، يطلعهم لو سمحت، يمسكون زاوية بس شوي. طيب يا اخوان، احنا في نهاية هذا اللقاء وحين يعني حصول ساعة الصفر الان سوف تدشن مطبوعات دار آيات الجديدة لهذا العام التي طبعت بالتزامن مع معرض الكتاب. اذكر بنقطة مهمة جدا، ان هذه المناسبة تقام من اجل القرآن ولتعظيم القرآن، والله جل وعلا وصف كتابه بأنه من أشرف الكتب وأنه أعظم الكتب. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فأعظم ما يتقرب به الإنسان إلى الله هو كلام الله. تقرب إلى الله ما استطعت، واعلم أنك لن تتقرب إلى الله بشيء أحب إليه من كلامه. مجيئكم اليوم وحضوركم هو تعظيم القرآن وحب القرآن وتشرف بخدمة القرآن، ثم أيضا للاستئناس بهذه البرامج الجميلة. فشكرا للجميع وجزاكم الله خيرا. أخ أسامة. طيب الآن نبي الآن نقعد ونوقع، بس قبل كل شيء وقبل هالنجاح في هالليلة أنا والله لي طلب صراحة، يعني بما أنهم شافتنا في الليلة مع الموجودين ودائما نسمعهم من خلف الشاشات، اليوم نبغى نسمعهم لايف. وش رايكم؟ نسمع القرآن الليلة، وش رايكم؟ كلام كبير. طيب الآن نبغى نسمع قراءة من أحد المشايخ، إما الشيخ ناصر أو اثنيناتهم يشاركون فيها الليلة. نبدأ مع الشيخ ياسر. شيخ ياسر طلب بس من الناس الموجودين أنهم هالليلة يسمعون منكم تلاوات جميلة رائعة. تفضل شيخ ياسر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير، وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب، وكل شيء فصلناه تفصيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. صدق الله العظيم.